لو عايزة تعرفي بقى ازاي بغسل اللحاف والبطانية وكل حاجة عندي في الغسالة دي، تعالي بقى تابعي الفيديوهات عندي هتعجبك جدا. مش بس هنغسل مع بعض حاجة الشتا، لا كمان احنا بنعمل روتينات حلوة قوي هتعجبك. تابعي القناة عندي واعملي بقى اشتراك كده، وان شاء الله ان شاء الله هتشوفي كل يوم كده فيديو جديد مميز عن اليوم اللي قبله. هنعمل معجنات ومخبوزات وحاجات حلوة قوي مع بعض، وروتينات جميلة، وكمان هنوفر في الميزانية. تابعي القناة عندي وان شاء الله ان شاء الله هتعجبك. اشوفك بقى على خير في القناة عندي.